السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم أدرى فيزيك. في هذا الفيديو هذا سنقوم بتصحيح الفرض الأول للدورة الأولى للجذع المشترك العلمي المسلك الدولي. الرابط ديال الامتحان غنخلي لكم بصيغة PDF، غتلقاوه في أسفل ديال الفيديو في الصندوق ديال الوصف، وأيضا غتلقاوه في التعليق الأول. بالنسبة لهذا الامتحان فهو يتضمن 3 ديال التمارين، لا بارتي 1 ou bien l'exercice 1 خاص بلا شيمي، l'exercice 2 خاص بلا gravitation universelle, ثم l'exercice 3 خاص بلي زاكسيون ميكانيك ou bien exemple لي زاكسيون ميكانيك. اللي بغى نماذج اخرى ديال الامتحانات غتلقاوها على الرابط التالي adraphysique.fr. اذا هاد الامتحان هذا غنقسمو لجوج ديال الاجزاء. هذا الجزء الاولاني لا بارتي 1 هذا نصحو فيه ليكزارسيس ديال الشيمي، وبالنسبه للدوزيام بارتي غنصحو فيها لا فيزيك. اذا ما تنساش كذلك تشوف دوزيام بارتي، غتلقى نخليك الرابط ديالها في اسفل ديال الفيديو. اذا يبدا على بركه الله. بارتي 1 كيسيون دي كور، يعني اسئله الدرس. الوغ كيسيون 1 ديفينير اون اسبيس شيميك. اذا مطلوب منا نعرفوا واحد النوع الكيميائي. الوغ بالنسبه للاسبيس شيميك كما شفنا في الدرس، دونك اسبيس شيميك donc كما شفنا في الدرس قلنا c'est un ensemble d'entités chimiques, moléculaires, ioniques ou atomiques identiques. يعني واحد مجموعة ديال الأنواع الكيميائية ممكن يكونوا جزيئية أو لا أيونية أو لا ذرات. identique يعني متشابهة. donc est un ensemble d'entités chimiques أو لا يعني مجموعة من الوحدات chimiques moléculaires ou bien ioniques ou bien atomiques وبطبيعة الحال خصهم يكونوا identiques، خصهم يكونوا متشابهين. identiques. Voilà. إذا هذا définition ديال une espèce chimique. Deuxième question, un test chimique est une expérience dont le résultat visible permet de montrer la présence ou l'absence d'une espèce chimique dans l'échantillon testé. يعني واحد الاختبار الكيميائي هو تجربة اللي كنديروها باش كنعرفوا وجود ولا غياب ديال واحد النوع الكيميائي. الوغ كومبليتيو طابلو سويفون. عندنا لو بيت دو تيست، يعني الهدف من التيست. لا لي كور دو فيلينغ، محلول فيلينغ هذا قلنا الدور ديالو il mettre en évidence دو غليكوز، يعني كيكشف لينا على واحد النوع ديال السكر اللي كيتسمى الغليكوز. شفنا في الدرس. الوغ لو سلفات دو كويفر انيدر، كبريتات النحاس غير مميع، il mettre en évidence de l'eau. إذا كيمكننا من الكشف عن وجود الماء. اللي ما فهمش هذا الدرس ديال لي سبيس شيميك راه كاين في القناة، والدروس كاملة اللي كاينة في هذا الامتحان راه كلهم شرحناهم كاينين في القناة مع سلاسل ديال التمارين. إذا يكفي أنك ترجع للقناة وتلقى الدروس هادو. إذا question 3 remplir le tableau suivant en mettant une croix sur la case convenable. إذا مطلوبنا هنا نملؤ هذا الطابلو ونديرو علامة قدام الجواب الصحيح. Alors espèce chimique sucre دو طابل، يعني السكر اللي كنستعملو في المنازل ديالنا، ثم لاسيد سيتريك. الوغ واش ناتوريل ولا سانتيتيك، واش ماده طبيعيه ولا ماده صناعيه. الوغ بالنسبه للسكر دو طابل قلنا اولا بالنسبه لأونو ماتيير ناتوريل هي اللي كنجيبوها من الطبيعه مباشره، كنجيبوها من الطبيعه بدون اي تغيير، بحال مثلا لو بوا الخشب، بحال مثلا لورانج، بحال اي حاجه كتجيبها من الطبيعه مباشره كتسمى ناتوريل. ملي كندخلوا عليها دي رياكسيون شيميك يعني كتكون نتيجه لواحد التفاعل كيميائي، في هذه الحاله كتسمى سانتيتيك. الوغ بالنسبه للسكر دو طابل هذا سي ان اسبيس شيميك سانتيفيك، هو صناعي. علاش؟ لانه كيضيفوا ليه مواد اخرى، يعني هو نتيجه لتفاعل كيميائي. كون قالوا مثلا السكر سيتادير لو ساكاروز، يعني هذاك اللي كيتواجد في قصب السكر، هذاك كيتسمى ناتوريل، ولكن هذا صناعي. الوغ لاسيد سيتريك هو واحد ليسبيس شيميك اللي كيتواجد في لو سيترون، كيتواجد في الحامض، يعني كتخرج غير من الحامض، وبالتالي هذا ناتوريل يعني طبيعي. Alors quatrième question, c'était deux techniques d'extraction des espèces chimiques que vous connaissez. يعني جوج ديال الطرق او جوج ديال التقنيات ديال استخراج الانواع الكيميائيه. حنا في الدرس شفنا بزاف ديال التقنيات. التقنيات الاساسيه هي
l'extraction par solvant, كاينه l'extraction par solvant الاستخراج بالمذيب. donc l'extraction par solvant. وكاينه الطريقه الثانيه اللي هي l'extraction par hydrodistillation par hydrodistillation hydrodistillation. فوالا هادو الطرق اللي شفنا في الدرس. وكاينين دي ميثود تراديسيونيل باغ اكزومبل لو بريساج لو ديكوكسيون لونفلوراج اكسيتيرا. هادو كلهم صحاح اللي كتبتي الجواب كتعتبر صحيح كلهم. سون دي ميثود ديكستراكسيون دي زيسبيس شيميك، غير هي الاكثر استعمالا في العصر ديالنا الحالي هما هادو l'extraction par solvant يعني استخراج بالمذيب والاكستراكسيون par hydrodistillation. Alors la deuxième partie l'extraction du montant يعني استخراج ديال واحد النكهه ديال النعناع. Alors la menton est un des constituants de certaines espèces de menthe. هو واحد المكون ديال النعناع. هذه غير مونطون هذا ربما واحد النوع كيميائي كتواجد في النعناع. سون اودور يعني الرائحه ديالو إيسا سافور النكهه ديالو انالوغ اسيل دو لا مونت يعني كتشبه الرائحه ديال النعناع. On font un arôme très utilisé dans les produits alimentaires يعني كيعطيونا واحد النكهه اللي كنستعملوها بزاف في المواد الغذائيه. On veut extraire de l'huile essentielle de menthe poivrée en utilisant une technique qui repose sur le dispositif expérimental. إذا بغينا نستخرجوا الزيت ديال داك النكهه من خلال التركيب التجريبي التالي. Donc en introduisant dans un ballon en 10 grammes de fleur de la menthe. هنا في هذا البالون وضعنا 10 غرام ديال لي فلور دو لا مونت يعني اوراق ديال النعناع. et on ajoute 100 ملل d'eau distillée وزدنا عليه 100 ملل ديال الماء المقطر. avec quelques pierres ponces وزدنا عليه كذلك quelques pierres ponces. لي pierres ponces هما دوك الاحجار اللي هما اصل ديالهم كيجيبوهم من البراكين، هما بعض الاحجار. حنا من بعد غنشوفوا شنو هو الدور ديالهم وكيشرح فقط راه ديجا شرحتهم في الدرس وفي السلاسل ديال التمارين اللي شفنا. دونك اون شوفون ا ايبوليسيون يعني نقوموا بالتسخين حتى لدرجه الغليان pendant environ 30 minutes يعني لمده 30 دقيقه jusqu'à obtenir environ 70 ملل de distillant يعني بقينا كنسخنوا حتى لقينا 70 ملل ديال القطاره اللي هي الديستيلان. Alors question 1 donnez le nom de cette technique. هذا السؤال اللي هو كيتعاود بزاف. اذا شنو هي اسم ديال الطريقه؟ حنا في الدرس شفنا جوج ديال الطرق، شفنا l'extraction par solvant و l'extraction par hydrodistillation. par solvant كتلقاو ديك الامبول ديكونتي اللي كيكون على هذا الشكل غالبا روبيني. alors هذا سي l'extraction par hydrodistillation. donc l'extraction par hydrodistillation. Extraction par hydrodistillation. أو لا غتكتب فقط hydrodistillation. Deuxième question, légender le schéma de montage utilisé. يعني مطلوب منا نحددوا أسماء ديال هاد العناصر اللي كاينين هنا في هاد المونتاج. هادو كذلك كيتعطوا بزاف في الامتحانات. الوغ بالنسبه ليليمون 1 بالنسبه لهذا النوع هذا كيتسمى شوف بالون مسخن كهربائي. دونك رقم 1 هذا شوف بالون مسخن ديال الكره ولا مسخن كهربائي. شوف الكتريك يعني هو اللي كيسخن لنا هاد المنتوج او داك لو ميلونج اللي كنوضعوه في الداخل ديال لو بالون. اذا شوف بالون. الوغ نيميرو 2 رقم 2 كتلاحظوا كيشير للداخل ديال هذا البالون. اذا هذا سي لو ميلونج. اذا هذا ميلونج يعني الخليط. وبالضبط الا بغيتي تحدد غتكتب لي فلور دو لا مونت اي لو ديسيلي حيت هادو اللي خلطنا هنا لداخل كاين الماء وداك لو ديسيلي. ثم نيميرو 3 رقم 3 الا لاحظتوا فهو كيشير لهادي كتشبه البالون كتشبه الكره وبالتالي كنسميوها بالون. اذا بالون فوالا. ثم نيميرو 4 هذا سي ان ترمومتر محرار يعني كنديرو هنا باش كنعرفوا درجه الحراره باش كنعرفوا وقتاش غيكون تبخر داك العنصر ولا لا. اذا ترمومتر فوالا.
ترمومتر. ثم نيميرو 5 رقم 5 هنا إلا لاحظتوا المبدأ ديال هاد الطريقة قلنا كنقوموا بالتسخين ديال هاد الميلونج، من بعد كيتبخر داك البخار كيطلع هنا يعني كيكون على شكل غاز. باش نرجعوه ليكيد خصنا نبردو داك الغاز. باش نبردو داك الغاز اذا هنا كنجيو كندخلو الماء، هنا لونطري ديالو، داك الماء كيبدا يطلع هنا، كيطلع ما كيتخلطش مع داك الانبوب اللي لداخل. هاد الماء ما حدو كيطلع الا وكيبرد داك الغاز. مجرد ما كيوصل الماء لهنا كيكون داك الغاز تبرد، يعني كيرجع على ليطا ليكيد، وبالتالي كيشكل لنا دي كوتليت دو، قطرات ديال الماء هنا ولا قطرات ديال ديك الزيت بلس الماء. ملي كيوصل الماء هنا شنو كيدير؟ كيخرج من هاد الجهه هادي. اذا رقم 6 لونطري دو، الماء كيدخل من تحت. ثم رقم 5 سورتي دو، كيخرج من الفوق. دائما ما عمرك دير العكس. علاش مثلا ما كندخلوش الماء من الاعلى؟ حيت الا دخلتي الماء من رقم 5 غير غيدخل الماء هنا يهبط لتحت ديريكت. دونك دائما كنسبقو من تحت. دونك نيميرو 6 كنكتبو لونطري دو، يعني دخول الماء. لونطري او بيان اونطري دو، فوالا لونطري دو. ثم نيميرو باردون، نيميرو غلط هنا، ماشي لونطري دو وانما هذا لا سورتي دو. رقم 5 هنا الماء كيخرج ماشي كيدخل، دونك سي لا سورتي دو، عفوا. ثم رقم 6 رقم 6 فوالا 6 هو الاولاني. اذا بالنسبه لرقم 6 هو اللي لونطري دو، لونطري دو يعني دخول الماء. ثم من بعد رقم 7 هذا كيتسمى لو ريفريجيرون، مبرد. ريفريجيرون الدور ديالو هو انه كيبرد لينا داك لوكاس. ثم رقم 8 اذا هذا الجهاز هذا كيتسمى لو ريفريجيرون مبرد، الدور ديالو هو كيبرد داك البخار باش كيرجع ليكيد. رقم 8 هذا كيتسمى ديستيلا يعني قطاره. دونك ديستيلا دو ال ا تي، ديستيلا. باش تبقى عاقل عليه، ديستيلا يعني لو ليكيد اوبتيني ابخي لا ديستيلاسيون، يعني السائل اللي كنحصلوا عليه من بعد التقطير. اذا خصكم تعقلوا على اسماء ديال هاد العناصر راه كيتعطوا في امتحانات كما كتلاحظوا. dernière question 3. Quel est le rôle دي بيير بونس؟ شنو هو الدور ديال دوك الاحجار اللي كنزيدوا هنا في هذا لو ميلونج؟ الوغ الدور ديالهم في الواقع دابا في حاله ما درناش هاد الاحجار هادو، ممكن ان داك التسخين ديال داك الميلونج، دوك الاوراق ديال النعناع مع الماء، ممكن ينتجوا عليه فقاعات. دوك الفقاعات كيبداو يطلعوا كينتجوا فقاعات كبار. وكذلك ممكن ان داك الميلونج ما غاديش يتبخر دغيا، يعني ممكن يتعطل في التبخر ولا في الغليان. الوغ ملي كنزيدو حنا هاد الاحجار، هذا الدور ديالهم فهو ريغولي لا تمبيراتور دو ايبوليسيون، فهي كتنظم درجه الحراره ديال الغليان. وفي نفس الوقت الكاس لي بول، يعني كتهرس دوك الكريات او دوك الفقاعات، ما كتخليش دوك الفقاعات الكبار يتكونوا. وبالتالي فيما يطرح لك هذا السؤال كاين لو رول دي بيير بونس، كتكتب ليه هذه الجمله كتقول ليه ريغولي باردون يعني تنظيم، ريغولي لا تمبيراتور ديبوليسيون، درجة الغليان ديبوليسيون. فوالا. إذا هذا الجواب على هاد لا كيسيون. إلا بغيتي تزيد غتكتب ليه بأنه الكاس لي بول، يعني كتهرس داك الكريات ولا دوك الفقاعات ما كتخليهمش يتكونوا. Alors, la partie suivante, donc, afin de récupérer l'huile essentielle du distillat, on effectue une extraction par solvant. On introduit dans une ampoule à décompter le distillat, 10 ml d'eau salée et 10 ml de solvant extracteur. Donc, on bouche, on agite, on dégaze et on laisse à décompter. Donc, باش نستخرجوا ديك الزيت درنا l'extraction par solvant، الاستخراج بالمذيب، بحيث انه خدينا واحد لومبول ا ديكونتي، داك امبول التصفيق، درنا فيه 10 ملل ديال الماء المالح مع 20 متر ديال لو سولفون ديال داك المذيب اللي غيستخرج لنا داك العنصر. من بعد سدينا داك لومبول ا ديكونتي، ثم اوناجيت يعني قمنا بالتحريك ديالو. ملي نتج واحد الغاز حيدنا عاود فتحنا باش يخرج داك الغاز، ثم من بعد اون ليسا ديكونتي، تسنينا واحد المده باش كيتفرقوا، باش كيتكونوا لينا دو فاز. Alors, question 4, à l'aide des données des tables ci-dessous, quel solvant extracteur peut-on choisir? Justifie. Alors, بالنسبة les conditions اللي خصهم يتحققوا في واحد لو solvant كما شفنا في الدرس، قلنا il doit être capable de bien dissoudre l'espèce chimique à extraire، يعني خصو يكون قادر على أنه
يذوب لينا داك النوع الكيميائي اللي بغينا نستخرجو، يكون كيذوب كميه كبيره منه. الشرط الثاني قلنا il ne doit pas être miscible à l'eau، خصو يكون غير قابل للامتزاج مع الماء. وكاين واحد الشرط اخر قلنا il doit être volatile، يعني خصو يكون دغيا كيتبخر، ولكن حنا عاده كنديو غير على جوج. خصو يكون capable de bien dissoudre l'espèce chimique، يكون كيذوب النوع الكيميائي مزيان، وخصو يكون كذلك n'est pas miscible à l'eau، يعني غير قابل للامتزاج مع الماء. اذا قال لك بالاعتماد على هذا لو طابلو شنو هو السولفون اللي غنختارو. اذا لو سولفون اللي غنختارو هو اللي يحقق هاد الشروط اللي قلت لكم. الوغ في الحاله الاولى عندنا لو سولفون لا سوليبيليتي دو لامونت، يعني الذوبانيه ديال داك ليسبيس، ثم ميسيبيليتي افيك لو، واش قابل للامتزاج ولا لا، ولا دونسيتي هي الكثافه. الوغ بالنسبه لو فيبل، اذا بالنسبه للماء ف ما كيذوبش لينا داك ليسبيس مزيان، يعني الذوبان فيه ضعيف. ميسيبيليتي افيك لو دونك ما كاينش نقارنوا الماء مع الماء. ثم كاين السيكلو هيكسان، هذا واحد السولفون. الوغ لا سوليبيليتي دو لامونت غران، يعني انه قادر يذوب لينا ديك لامونت بواحد الكميه اللي هي كبيره. ميسيبل افيك لو وي، قابل للامتزاج مع الماء. هذا المشكل اللي فيه انه الا خلطيه مع الماء يعني كيبان لك فاز واحد، ما كتقدرش تفرق بيناتهم بجوج، اذا هذا مشكل. ثم لا دونسيتي هي 0.79 دونك ما كتهمش. ثم كاين واحد لو سولفون اخر اللي هو توليين، هذا لا سوليبيليتي دو لامونت غون، يعني قادر يذوب لينا داك ليسبيس بواحد الكميه اللي هي كبيره. ثم ميسيبيليتي افيك لو نو، يعني غير قابل للامتزاج مع الماء. اذا هاد تولين هو اللي كيحقق هاد الشروط. اولا il est capable de bien dissoudre l'espèce chimique، ثم كذلك il n'est pas miscible avec l'eau، دونك وبالتالي غنختاروا هذا. كون كان مثلا لو سيكلو هيكسان هو اللي فيه نو ميسيبل افيك لو، كنا غنختاروا ديك الساعه. اذا هنا غادي نكتب لو، دونك غنكتبوا السميه ديال لو سولفون، دونك لو تولين فوالا. التعليل ديال الجواب قال لك جيستيفي، دونك كار غندير جوج ديال النقاط. علاش اختارينا هذا؟ كار il n'est pas miscible à l'eau، دونك غير قابل للامتزاج مع الماء، دونك il n'est pas miscible à l'eau. هذا السبب الاولاني. السبب الثاني دونك il est capable voilà il est capable de bien dissoudre l'espèce chimique، يعني قادر انه يذوب لينا مزيان داك النوع الكيميائي. dissoudre l'espèce chimique. dissoudre l'espèce chimique. Voilà. L'espèce chimique. Alors هنا إلا كتبتي نتا غير لو توليون كتبتي car il n'est pas miscible، الوغ الجواب ديالك كتعتبر صحيح. حنا كنديو عادة بالنسبة للسوليبيليتي راه فحال فحال، دونك كنمشيو للشرط الثاني اللي هو لا ميسيبيليتي افيك لو. إذا دائما كتختار هذاك اللي هو ني با ميسيبل ا لو. Donc, on désire vérifier si oui l'essentiel de la menthe obtenue après décontation 3 contient des menthols. إذا بغينا نشوفوا داك الزيت ديال ديك النكهه ديال النعناع واش فيها واحد لو مونطون، واحد ليسبيس شيميك كيتسمى لو مونطون. الوغ اون رياليز لا كروماتوغرافي سير كوش مانس اللي هي سي سي ام دون لو ريزولتا اي بريزونتي سي دوسون. دونك بغينا نعرفوا واش هذاك ديك الزيت اللي حصلنا عليه واش فيها داك لو مونطون، واش فيها ديك النكهه ديال النعناع ولا لا، داك ليسبيس اللي كيتسمى لو مونطون. Alors, question 5, donnez brièvement les buts d'une chromatographie. ما هو الهدف من هاد لو كروماتوغرافي سي سي ام؟ هذا السؤال كذلك كيتعطى بزاف. الو شنو هو الهدف؟ راه الهدف راه قالوها لك اصلا هنا كاتبينها. On désire vérifier si l'essentiel de la menthe obtenue après décontation contient des mentons، يعني بغينا نعرفوا واش فيها داك لو مونطون. وبالتالي الدور ديال هاد CCM, donc c'est une technique qui permet de séparer كتفرق لينا دوك الانواع et identifier les espèces chimiques وكنتعرفوا على الانواع الكيميائيه. دونك غادي نكتب هنا دونك c'est une technique donc c'est une technique voilà c'est une technique physique، هي طريقه فيزيائيه qui permet de séparer يعني كتفرق de séparer identifier يعني وكتعرف
identifie, voilà, et identifie les espèces chimiques, les espèces chimiques. Il identifie les espèces chimiques présentes dans un mélange. Présentes dans un mélange. Donc, présente avec S dans un mélange. mélange. يعني اللي كاينه في واحد الخليط. Voilà. Alors, question 6. Interpréter ce chromatogramme. يعني شنو ممكن نستخلصوا من هاد الكروماتوغرام سي سي ام. الوغ هنا غتلاحظوا معايا اولا بالنسبه لرقم واحد ليسبيس 1 كيتسمى لو مونطون، دوزيام رقم جوج كيتسمى لو مونطول افيك ال، الثالثه كتعني ويل اسونسيل، اذا هذه هي اللي كتهمنا، يعني هذه هي اللي كندرسوا حنا بغينا نعرفوا لي زيسبيس اللي فيها. ثم 4 كيتسمى ليكاليبتول، ثم 5 مونتو فوران. الوغ من خلال هاد le chromatogramme, donc on observe ou bien on voit qu'il y a 5 tâches. إلا لاحظتوا بالنسبة لرقم 3 شوفوا شحال مبقى عندنا، 1 2 3 4 5. إذا هذا شنو كيعني؟ كيعني بأن هاد الويل إيسونسيل كتحتوي أو لا il contient 5 composantes، فيها 5 ديال الأنواع. الوغ بالنسبه لهاد 5 ديال الانواع اللي غنتعرفوا عليهم كنشوفوا هادوك اللي كيتواجدوا في نفس النيفو، في نفس الارتفاع. مثلا الا خدينا هاد لاطاش لاحظوا معايا كتواجد في نفس الارتفاع مع رقم 2. اذا رقم 2 شنو هو مونطول. اذا كيعني بان هاد ويل اسونسيل راه فيها لو مونطول. هذه اول حاجه. بالنسبه للدوزيام طاش ما كاينه حتى حاجه هنا معاه في نفس الارتفاع، اذا هذا ما عرفناش، هذا واحد ليسبيس ولكن حنا ما عرفناش. ثم رقم 3 غتلاحظوا بانها كتواجد في لا ميم نيفو مع رقم 1 اللي هو لو مونطون، بمعنى ان هاد الزيت هادي راه كتحتوي على لو مونطون. رقم 4 ما كتواجد حتى في نفس الارتفاع مع حتى اسبيس شيميك. رقم 5 كتواجد في نفس الارتفاع مع رقم 5، يعني ان كذلك هاد ويل اسونسيل راه فيها لو مونتوفوران. اذا من خلال هاد لو كروماتوغرام كنستنتجوا بان هاد ويل اسونسيل فيها 3 ديال لي زيسبيس شيميك اللي حنا كنعرفوهم، اللي هو لو مونتوفوران لو مونطول و لو مونطون. هادو اللي عرفناهم، ولكن في الواقع ما كاينش غير 3، فيها 5. كاين 1 2 3 4 5، ولكن حنا عرفنا غير 3. اذا غادي نكتب هنا دونك اون فوا 4. Donc on voit qu'il y a 5 tâches, qu'il y a 5 tâches، يعني 5 ديال البقع، 5 tâches. Donc le produit، يعني هذا المنتوج هذا او هاد ويل اسونسيل، donc le produit contient ou bien le produit testé pardon le produit، يعني هذا المنتوج اللي هو كندرسو حنا contient voilà 5 composantes، contient 5 composantes، كيحتوي على 5 ديال الانواع الكيميائيه، 5 composantes. Alors on peut identifier، يعني ممكن نتعرفوا، on peut identifier le اول واحد غادي نتعرفوه. دونك بالنسبه لاطاش 1، لاطاش البقعه الاولى هي رقم 2. رقم 2 يعني لو مونطول، اذا اول عنصر كنتعرفوا عليه هو لو مونطول. اي النوع الثاني اللي غادي نتعرفوا عليه، الوغ بالنسبه للدوزيام طاش تروازيام طاش رقم 1 هي لو مونطون. لو مونطون فوالا. وكذلك دونك le montant هنا ET. donc le رقم 5 لاطاش 5 هي لو مونتوفوران. فوالا. اذا هادو باش عرفناهم، اذا هادو هما الانواع الكيميائيه اللي كتحتوي عليهم هاد الويل اسونسيل. باش عرفناهم car des tâches produits testés sont au même niveau que celles des menthol, le menthon et le menthol. هادشي باش عرفناهم، اذا حيت كيتوجهوا على نفس الارتفاع ولا في نفس النيفو. Alors septième question، calculer le rapport frontal RF
دو لا مونطون اي دو ليكاليبتول رقم 4. الوغ بالنسبه لو رابور فرونتال كنمزوليه ب ار اف، دونك قلنا كيساوي اش بتيت اش سيغ كغون اش على اش كبيره. الوغ بالنسبه لو مونطون يعني رقم 1، اذا هنا غادي ندير ار اف 1 دونك غتساوي اش 1 سيغ كغون اش، هذا غير باش نفرقوا بيناتهم. اذا بالنسبه ل اش 1 غنرجع للشكل، غنرجع هنا دونك لو مونطون هو نيميرو 1، اش 1 هو هذا الارتفاع ديال هذا العنصر هذا، يعني من هنا حتى لهنا، وهنا عندكم المسطره دونك من صفر حتى لاش تقريبا هي درنا هنا بروجيكسيون غنلقاو 6.8 بطبيعه الحال سنتيمتر، اذا 6.8 غنقسموها على كغون اش. الا لاحظتوا بالنسبه للكغون اش هو من هذا الخط من لا لين دو ديبو حتى لهذا اللين الاخير، اذا من 0 حتى لهنا كاينه 10، اذا 6.8 غنقسموها على 10. 6.8 إلا قسمتيها على 10 غتلقى 0.86، إذا هذا هو لو رابور فرونتال ديال لا مونطون. الوغ غنديرو نفس الحاجة بالنسبة للعنصر 4، إذا غنكتب ار اف دونك كتساوي بتيت اش سور كغون اش. الوغ بالنسبة لليكاليبتول هو رقم 4، إذا غنجي هنا نكتب 4 ثم اش 4، وغنرجع هنا للشكل غنحدد هاد اش 4 شحال كتساوي. دونك بالنسبة للرقم 4 غنشوفو هاد لاتيتود ديالو ارتفاع يعني من هنا حتى لهنا، دونك غنديرو اسقاط على هاد المسطره غتلقاوها تقريبا كيساوي 3، اذا هي 3 غنقسمو على اش كبيره، اش كبيره ما كتبدلش كتبقى نفسها هي من هاد الخط البدئي حتى الخط النهائي، دونك هي 10 كنقسمو على 10. 3 الا قسمناها على 10 هي 0.3 فوالا 0.3. اذا كانت هذه النهايه ديال لابارتي ديال الشيمي، كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا منها. كما العاده ما تنساش تشوف الجزء الثاني اللي غنصحوا فيه لي زيكزارسيس ديال الفيزيك. الا عندكم اي سؤال ولا استفسار ما تنساوش تخليوه لي في التعليقات اسفل الفيديو هذا. كنتمنى لكم التوفيق، دمتم في امان الله وحفظه.